الخير عليكم، ولا كان عندكم المساء كنقول لكم مساء الخير. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبالف خير ان شاء الله. كما كتشوفوا معايا، الصباح فقت وفطرنا وسالينا، ودابا صايبت كل شيء غادي ندي معايا باش غادي نمشيو ان شاء الله ال parc. غادي نديرو الباربيكيو اليوم في ال parc. ف صايبت الدجاج، صايبت الغنمي، ال brochettes، صايبت كل شيء، la salade، كل شيء كل شيء صايبته وغادي نديوه معنا ان شاء الله. ويلا حتى نتوما معنا دوزوا شوية الوقت في ال parc معنا ودوزوا معنا هذا النهار هذا، هاد العشيه، نهار دابا راه وصلنا لنص النهار. دوزوا معنا هاد العشية هذه، نشوفوها كي غادي تدوز في ال parc ونبدلوا شوية الجو. وهذا مكان الجو غزال اليوم وواعر، والصراحة ديال الخرجه. فيلا معايا الدريات، البنات، يلا الغزالات ديالي، يلا يا. المهم بنات، المهم حنا غادي لل parc، وال parc راه غير قريب، ما بعيدش بزاف، واحد 5 دقائق ان شاء الله ونوصلوا ليه. بقاو معايا باش نمشيو نتمتعوا شوية في الطبيعة الزوينة في هذا فصل الربيع كما كتشوفوا. فيلا بينا. المهم البنات، انا وصلت لل parc. كما كتشوفوا معايا، الناس كيلعبوا تما في ديك الجوايه، وشعلت الباربيكيو ديالي راه خدامه. شعلت الفاخر، درتو يشعل هو الاول، وحطيت لسامي، حطيت ليه mac and cheese، راه كلا منها شوية وغادي نجمع هذاك الشيء. ودابا راجلي راه خدام كياكل في la salade، حتى انا حطيت راسي شليضه، ناكلو شليضه على بال ما يشعل لينا الفاخر ونبدا ندير الباربيكيو. هادي خصنا نقلبو هادشي، نقلبوه. شوفوا كي جا، بلاتي، يلا دقيقة دقيقة انا معاكم. هادشي راه غادي كيتشوى. ايس كريم. ايس كريم. المهم بنات، كما كتشوفوا معايا هنايا، انا درت الباربيكيو ديال الغنمي، درت له البصله والعطريه وقزبر معدنوس. عندي asparagus هنايا حتى هما درت لهم عطريه وجبتهم، وعندي الدجاج حتى هو درت ليه الفلفله خضراء، الفلفله حمراء والبصله. هادشي اللي كاين عندي هنا. دايرة الباربيكيو وقربت نسالي وقرب هادشي يطيب. سامي راه فيه الجوع. يلا انايا الباربيكيو ها هو وجدته، وجدت ليا هنا، فغادي ناكلو بالصحة والراحه. سامي ما خصوش يبان. المهم بالصحة والراحه. انا دي شحال وانا كنقول باغا نجي ندير باربيكيو هنايا في ال parc، mais الحمد لله جينا اليوم. وكنهضر معكم وعينيا مع سامي. سامي، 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 اندري. Sammy, come over here. المهم غادي ناكلو ان شاء الله، وهذا الشيء تيبان بنين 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 وكيشهي. يا بسم الله. غزال، كاينه شي حاجة. من بعد ما مشيت للدار البنات، كما كتشوفوا عندي هنايا تيراميسو. قلت علاش لا ما صايبش ليش تيراميسو. المهم خديت ليا هنايا واحد 4 ديال البيضات، درت الصفر على جهة والبيض على جهه. دابا انا خدامه كنطرب في البيض. غادي نطربوها البنات حتى يولي ليا blanc neige، ما بحال هكا. انا بدلت الزلافه حيت ديك الزلافه كانت صغيره، بدلتها ودابا طرب ليا مزيان ولا blanc neige. غادي نحطو ان شاء الله على جنب، وغادي نشد الاربعة البيضات الصفرين اللي حيدتهم من قبل، فغادي نزيد عليهم واحد الكاس صغير ديال سنيده. انا عندي هنايا السكر الاسمر حيتاش ما لقيتش السنيده الاخرى البيضاء، لقيتها تسالات ليا، فخدمت بهذا السكر الاسمر بحال هي غير سكر. ودرت ليا واحد ال sachet ديال ال vanille. المهم انا كما كتشوفوا هنا راه خدامه كنطرب فيهم مزيان. من بعد ما طرب لي هادشي مزيان، زدت قلبته بزلافه كبيرة باش يتسع ليا فين نخدم. المهم عندي هنايا هذا الماسكاربوني، خديت وحده بواطه وحده ديال الماسكاربوني وغادي نزيدها على هذا الخليط هذا اللي عندي ونطربهم مزيان. بعد ما خلطت كلشي البنات كما كتشوفوا هنايا عندي غادي نزيد ديك الزلافه ديال بياض البيض اللي طربت من قبل ولا ليا blanc neige هو اللي من بعد ما خلطت بديك الطريقة. فغادي ناخذ لي هاد اللاطه هادي البنات هنايا، وناخذ البسكوي ديال التيراميسو اللي كنصايب به التيراميسو. وخديت هنايا عندي هاد الطاسه هادي اللي طلعت déjà، طلعت القهوة في البريق وخليتها تما على جنب حتى بردات ليا. فغادي نغرق فيها غادي نعوم فيها هاد البسكوي هذا ديال التيراميسو، وغادي نبقى ندير طبقه بطبقه. غادي نحط طبقه ديال البسكوي، وغادي من بعد ندير فوقها الخليط ديالي، ونبقى غاده شوية بشوية حتى نكمل كل شيء. فكنقول للبنات اللي دخلوا عندي جداد مرحبا بكم القناة ديالي، وكنتمنى تعجبكم. وداكشي اللي كن partager ه معاكم، يعني داكشي اللي كنديرو انايا كن partager ه معاكم وصافي. المهم كنقول لكم البنات اللي دخلوا عندي جداد ما تنساوش ديروا subscribe وتضغطوا على الجرس باش يبقى يوصلوكم les فيديوهات ديالي، وشكرا لكم بزاف على المتابعة. وكما كتشوفوا البنات هنايا غنبقى غاده حتى غادي نكمل هاد التيراميسو ديالي. دابا ساليت وخديت ليا هاد الكاكاو المر اللي عندي هنايا، فبديت كنديرو من الفوق بحال هكا بهاد الصفاي هذا، كندردر دريدر، فكرني غير في ادم الصالحي دريدر. المهم كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو البنات الغزالات ديالي، وما تنسونيش بلايكاتكم وب les commentaires ديالكم. وانا هاد التيراميسو هادي راه كان بعض المرات كنديرها كبيرة وكنحتفظ بها في الفريغو، كنقطعها morceaux وكنخليها في الفريغو، كل مرة كنجبد ليا وحده وكنحطها، بالصحة والراحه.